انا دابزت معاه مرة واحدة، مرة واحدة دارها بيا هو وهذاك بوسعيد، داروها بيا. لا هذا كيسحب لكم راه انا مطور ولا شي حاجة، راه انا الله يجيبني على خير حتى انا وصلت. بليد ماشي بليد، ولكن ماشي مطور، راه جد جد متواضع. فهمت ولا لا؟ انا كنضحك لسبب لا تعرفونه، كيعرف غير واحد فيكم هو اللي كيعرف. جوج. فمره واحدة داروها بيا، بغاو 54 مليار ديال الدرهم اللي كنت انا عوال نعطيها لهم، حيت انا ما كندخلش في داك الشيء. انا كنت كنثيق في الوزارة ديالي وتن je déléguais، كنت كنعطيهم، فهمتيني ولا لا؟ من بعد هما ما تفاهموش مع وزير الداخلية الى اخره، هو واحد الوزير ديالو كان معاه بلا، وداروها بيا بصراحة، داروها بيا حشومه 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 حشومه. هذيك هي اللي دبزتنا، ودبزتنا في الحقيقة غير ما قال في الجريدة مع الاسف الشديد. واما انا واحد القضية،